بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. معكم مفتاح مستلزمات الحلويات. جيناكم اليوم فيديو جديد. غبنا عليكم ايامات، mais اليوم حبينا نرجعوا، نبداو امور توضيحيه اللي نوضحوا فيها كل ما يعني بالمستلزمات الحلويات، الامور من الطوابع، les produits، الفارينه، كلش كلش. المهم الشيء اللي تابع المستلزمات الحلويات بكل انواعها. لا علينا، نخليونا من l'emballage، نخليونا الاخر، نشوفوا الحوايج اليومية اللي يستهلكوها الاخوة والاخوات في المنازل ديالهم، اللي يعني حوايج يعني يشريوها presque يومي. الموضوع الاكثر شائك هو ال crème chantilly، ال produit تاع ال crème chantilly. انا ال crème chantilly درت عليه des vidéos بزاف بزاف بزاف، وكل خطره نعاود ونهضر وندير، mais حنا لقينا مشكل مع المشتريه، لقينا مشكل مع les clients اللي يجيو. يعني الناس تختلف، مع احتراماتي لكل الناس، احتراماتنا لكل الناس، الناس راهم يختلفوا من شخص الى اخر. وحنا واش هو حبينا نوضحوا ونبينوا لكم واش كاين في ال crème chantilly هذه. درك انا يجيني المشتري يقول لي اعطيني ب 10000 تاع ال crème chantilly، OK، نيجي نحط له انا 10000 ال crème chantilly، او يقول لي قليله. يومي يومي هكذا، يومي يجي يقول لي اعطيني ب 10000 crème chantilly، يقول لي من بعد يقول لي قليله. يا اخي، هذه crème chantilly تاع البودره عندها الميزان ديالها، احنا نشريوها بطا ونبيعوها بطا، ما نقدروش ندخلوا في التفاصيل. نحطوا لك des بزاف، راه نجيبوا لك des فيها بزاف. mais وهذه ال crème chantilly يا الاخوة والاخوات، ربي يحفظكم، افهموا الحاجة اي تختلف. يا اخي انا صدقوني، يعني نهضر لكم يعني من الواقع اللي كاين المحل، راهم يروحوا يشريوها من supérette، يبعثوهم النساء، يبعثوا الرجالة تاعهم يروحوا لل supérette، parce que الناس تحوس على رخيصه، ما يهموش هو، المهم تقول له رخيصة يروح يشري لك رخيصه. هو يبان له باللي ربح 10000 ولا 5 قداه، يروح لل supérette يدي لها المدام تاعو، يشري لها crème chantilly. كي يروح للدار تخدم ال crème chantilly تاعها، تبريباريها، هاي ما طلعلهاش ال crème chantilly. تقول له انت ال crème chantilly هذه ما طلعتش، هي تاعي ولا. المهم عندها problème في ال crème chantilly. تروح تقول له روح المحل تاع المستلزمات الحلويات، هو يعاود يجي لعندي يدي ال crème chantilly، يقول لي عطيني، demander crème chantilly. كي تقول له crème chantilly شحال تدي، يقول لك اعطيني ب 10000 بطا ب 10000. كي توزن له انت ب 10000 يقول لك اودي هذه قليله، هذه ما درت لي والو، هذه 10000. قلت له ما لا لا répondé عليها انا نسمى انت موالف تشري quantité كبيره، 10000 تجيب لك رطل، تجيب لك كيلو 10000. يا اخي الانواع درك تختلف، الاصناف تختلف والانواع تختلف وكل شيء يختلف. درك الحاجة المليحه غالية فروغ منها. قال لك شري رخصو وطيش نصو، هكذا تحوس على الرخيصة او طيشتيها. كي حوستي على الرخيصة رحتيها شريتيها من جهة خلاف رخيصه، قالوا لك رخيصة هي مليحه، تبانت لك صاي ربحتي الجيب، ربحتي زوج دورو هذوك، انت شريتيها رخيصة باينة عيانه. الحاجة المليحه ديما تيجي غالية. حنا ما كنجيب لكمش الحاجه، احنا رانا في بلديه صغيره، في دائرة صغيره، يعني معزولة كاع. احنا رانا نجيبو على قساط الجيب، يعني اللي moins cher moins cher نجيبها لك. ما راحش نجيب لك انا الحاجة اللي ما بالش هي، نجيب لك الحاجة des moins chères اللي تقدر عليها انت، mais تبقى في النوعيه. النوعية خويا، انا المختص في مستلزمات الحلويات، انا اللي كنبيع لكم، انا اللي نجيب لكم les produits. jamais واحد داها وقال لي رجع قال لي عندك problème. صح كاينين خطرات، صح ما نكذبش، الانسان ما يكذبش، يكون نزيه. خطرات طحت en panne، جبت الانواع اللي كيهضر عليهم، mais حلفت عليهم اخويا. درك انا ندير les vidéos، ندير les vidéos تاعي في ال crème chantilly من التجربه، احسن نوعية سييت الانواع، بالك هنا في الشرق بزاف اللي سييتهم، النوعية المخيره la Blanche Neige. قلنا لكم اخوتي النوعية المليحه والمخيره راهي la Blanche Neige. انا يعني بالتجربة كاينين انواع ملاح ما شاء الله، كما المرجان، كما الانسان ما يكذبوش، الانسان ما يكذبش ويهضر على الحوايج دي ملاح ملاح. انا سييت هذه ما كانش معاها مشكل. الناس راهي تخدم محلات يعني اللي يبيعوا. الحلويات، les pâtisseries، راهم يجيو يديو عليا la blanche neige parce que جربوها ولقاوها مليحه وما تقطع لهمش وتخدم لهم خدمه نظيفه، ويقعد ديما راسو مرفوع، يخدمها خدمه نظيفه يا خويا، ما شاء الله ما شاء الله. الحاجه الاحسن نقولوا عليها احسنت، هذه هي. تقعد المشكل في الانسان حد ذاته، تروح تشري الحاجه رخيصه، باينه حاجه رخيصه ما تكونش moins chère، تكون شويه شويه. بنادم كي يشري بداك تحمل المسؤوليه ديالك. انا ما تقوليش انا تروح تشري من جهه خلاف عيانه وتخسر الصوارد، ومن بعد كي تجي عندي تقول لي ما عرفتش. هذا هو. حنا نبيعوا فيها بال détail، ماشي نبيعوا فيها بالجمله، وماش الحاجه اللي راني نربح فيها في الصوارد، la quantité ندي فيها الصوارد. بصح حنا لقينا problème هنا في البلايص الدور دي صغار هادو، وتلقى problème هذا. mais حنايا رانا نهضروا ونوضحوا ونقولوا الحاجه المليحه. خاوتي، ما تجيش تحوس عليها تقول لي ذاك كما ذاك، ما عمليش ذاك. انت تجي تشري لي ب1000 فرنك، تقول لي المكسرات نديها ب1000 فرنك، هاي من اخوتي غير معقول. اخوتي معليش، كاين ها وكاين ال prix، كاين ال prix، نقول لك 180، 180، mais ماشي انا تدي لي انا ب1000 فرنك وتقول لي لازم تبيعها لي، تحوس عليها باطل. ما كاينش منها هادي، كاينش منها نهائيا. ها كاين، ها معليش، ندير لك كما تقول لي انت، حط لي ب1000 فرنك ولا ب 2000 فرنك، mais نمد لك زوج حبات تقول لي قليل. ها الانسان يكون شويه معقول. حنا لقينا مشكل في العقليات، لكن انا ما عندي مشكل، انا المشكل تاعي في la mentalité يا خوتي. مش انت في الدار مثلا، المراه في الدار تقول لراجلها روح شري لي، كاين حانوت ساعه مثلا، كل حانوت مختص في الحاجه ديالو، تقول له روح شري، كي يجي يشري يبدا يكعر عليك. ها انت ما تعرفش، كاين الحوايج او كاين الناس اللي يجي هنا يلعب عليك، يفتيلك normal، يفتيلك هو لا علاقه، والله لا علاقه، ما يعرفش الحاجه. كاين الخطرات بنادم يجي يشري حاجه ما يعرف لهاش، ويجي قاعد يناقشك ومنا تشوف انت تقول هذا الاخر هذا هو اللي اخترعها. هذه هي. وعليكم السلام خوتي العزاز، ربي يحفظكم. نكتفي بالقدر هذا. الفيديو ان شاء الله الجاي نكونوا نطرقوا الموضوع خلاف. وحنا نحوسوا، شنو نحوسوا؟ نحوسوا على الحاجه نستافدوا منها، انا نستفاد والمشتري يستفاد وكاع نستافدوا. حنا ماذا بيا تجي المعلومه مليحه ومدايره نهضرها في les vidéos تاعي، مثلا ال produit، المهم الحاجه اللي تعاونني وتعاون المشتري، وحنا نحاولوا كيفاه نلبيو المطالب تاع الناس، هذه هي. وكاش حاجه عجبتكم ولا ما عجبتكمش، ها les commentaires كاينين، هضروا لي وانا نحاول نتطرق. درك نولي بربي ان شاء الله نتطرق للمواضيع اللي كاينه والمشاكل اللي كاينين، نحاولوا نحلوهم. انا ماذا بيا كي يقعد ال produit مليح، انا شو الدور ديالي؟ ماذا بيا كي تشري الحاجه، ال produit تديه تقنع به، هذه هي، تقنع به، مثلا يخدم لك خدمه نظيفه، هذيك هي الفائده ديالي انايا. انا نحوس نتعلم ونعلم، نعرف الحاجه، ماذا بيا نعرف الحاجه، mais كي نلقى المعلومه. داك انا نجي ال produit عيان اخو، عيان عيان، مش درنا نخدم به، مش درنا نخدم به، او المشتري هذا راح يخدم به، وكي يخدم به هذا يخدم به واحد خلاف وهي رايحه. produit مليح مليح، ما مليحش ما مليحش، ندخر هكذا. هيا كاش حاجه عاونونا في les commentaires، عاونونا في الاخرين في هذه القناه هي تاعكم نتوما. احنا نحاولوا كيف نلبيو ونعاونوكم، وانتم عاونونا ونعاونوا بعضنا كاع. هيا السلام.